الله يحفظ بابا، الله يحفظ ابوك، وان شاء الله طولة العمر إله. زين ابوك متزوج ولا single؟ امين امين يا رب. لحظة، ابوك تهاوش هو وامي عشان تشنتي. يما فديتها لامك الحلوة، حياتي هي والله. قول حق امك الشرع ولا الاربعة، يلا يعني لازم تصير ديمقراطية. okay يلا يعطيكم العافية. يا هلا هلا وسهلا، هلا وسهلا.